والله conférence باهية في نطاق تعددية الآراء والشفافية والديمقراطية يعني منظومة المعلوماتية. بالحق ال conférence هذه ça va معناها ça va renforcer les libertés في تونس في الانترنت؟ لا. شنو لازم نعمل برايك؟ لازمنا ندافعوا على اي واحد مهدد في حرية التعبير نتاعو، بالواحد بالواحد، بال cas بال cas. وهذه conférence حكايتها. OK، merci.